أهلا بكم في استوديو الكرة مع صلاح. تتويج النادي الأهلي بالدوري المصري للمرة 43 في تاريخه. كتيبة كولر تحسم اللقب بدون خسارة. 18 لاعبا يفوزون بالدوري لأول مرة. الفريق فاز في 23 مباراة وتعادل في 6، والمارد بالأحمر الأقوى هجوما ودفاعا. ما زالت الأفراح مستمرة في النادي الأهلي بعد حسم بطولة الدوري الممتاز للمرة 43 في تاريخه بعد فوز سيراميكا على بيراميدز بهدفين لهدف أمس الاثنين، ليحسم المارد بالأحمر اللقب لصالحه. بعدما أصبح فارق النقاط مع بيراميدز أكبر من المباريات المتبقية للفريق السماوي، حيث يحتل المارد بالأحمر المقدمة برصيد 75 نقطة ويتبقى له 5 مواجهات، ويحتل بيراميدز المركز الثاني برصيد 67 نقطة. نجحت كتيبة السويسري مارسيل كولر المدير الفني في حسم لقب الدوري قبل نهاية البطولة ب5 أسابيع، ولم يتلقى الأهلي أي هزيمة هذا الموسم، فقد خاض 29 مباراة، فاز في 23 وتعادل في 6 مباريات، وسجل 54 هدفا، وسكن شباكه 7 أهداف. ونجحت كتيبة كولر في إعادة لقب الدوري للجزيرة بعدما سبق وفاز به الزمالك في آخر موسمين. نجح 18 لاعبا في الأهلي من حصد لقب الدوري لأول مرة في تاريخهم، واللاعبون المتوجون بلقب الدوري مع الأهلي لأول مرة هم محمد عبد المنعم، وبرونو سافيو، ومروان عطية، وأحمد قندوسي، ومحمد الضاوي كريستو، ومحمد أشرف، ورأفت خليل، ولسي تاو، وطاهر محمد طاهر، وأحمد عبد القادر، وخالد عبد الفتاح، وشادي حسين، ومحمد فخري، وأحمد نبيل كوكا، وحسام حسن، وزياد طارق، ومصطفى سعد، وعمار حمدي. ورفع الأهلي رصيد بطولاته إلى الرقم 148، وتوج نادي الأهلي بلقب الدوري المصري للمرة 43 في تاريخه بعد غياب استمر لأكثر من 1000 يوم. وعاد الأهلي للتتويج بلقب الدوري المصري بعد 1025 يوما منذ تاريخ تتويجه الأخير بالمسابقة، وابتعد المارد الأحمر بفارق 29 لقبا عن غريمه التقليدي الزمالك، ثاني أكثر المتوجين بلقب الدوري المصري برصيد 14 لقبا. شكرا لكم على المتابعة، لا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد. دمتم في أمان الله.